هنا مسرح الهواء الطلق بالعاصمة، عائلات قادمة من كل حدب وصوب، كبار وصغار، ملأوا مدرجات المسرح للاستمتاع بأغاني نجوم الأغنية الشبابية والترويح عن أنفسهم بعد تداعيات جائحة أنهكت كاهلهم لأكثر من 24 شهرا. Merci beaucoup، يعطيكم الصحة على الحفلة هذه إن شاء الله. واليوم كما راكم تشوفوا العائلات هنايا كامل متواجدين هنايا، وإن شاء الله راح تكون سهرة عائلية إن شاء الله بامتياز، وكامل نفرحوا وكامل نزهاو. يعطيكم الصحة على هذه الحفلة، كانت vraiment الله يبارك الله يبارك، surtout مع جليل باليرمو سهانا très très bien. C'était très bonne fête, on a passé un très bon moment. وإن شاء الله نقولوا la prochaine fois. جليل باليرمو، الشاب وحيد وبقية من نجوم الزنقاوي ألهبوا مدرجات مسرح الهواء الطلق بأغاني رقص على أنغامها الصغير قبل الكبير في سهرة ممتعة ميزها التنظيم المحكم. Ça fait plaisir، هي كيما تيمقاد كيما Alger، حنا بصح شنو واحد يغني في حومته ثاني وكذا، ça fait plaisir. سينا اليوم كيما نقولوا un bouquet تاع des artistes اللي راهم نقدروا نقولوا actuellement راهم tendance. حبينا نديروا une soirée spéciale exclusivité زنقاوي، وين توحشنا le public تاعنا comme ça، ça fait واش جاز علينا la période هذه، وين راني انا متشوق اكثر منهم باش نقابلهم ونفرحوهم. كما نقولوا ça fait plaisir ال public اللي حضر معنا اليوم ولبى النداء كما نقولوا تاعنا اليوم. كما نقولوا حديروا l'ambiance ان شاء الله مع اخو، كاين فيها شاب وحيد معنا وكاين فيها خونا جليل باليرمو، فيها ambiance شابه ان شاء الله باغاني يعرفوهم الوالده وما. حفل غنائي أمتع الحضور وأدخل السرور على أنفاس العائلات الحاضرة قبل أيام معدودات من الدخول الاجتماعي الجديد.